السلام عليكم، كي راكم خوتي؟ انا عندي المدام خدامه، خدامه، الله غالب. راكم تشوفوا خلتني بلا فطور، راني souffrir، والله راني souffrir. ها مسكينه تخدم كاع النهار. المدام عندك كي تجي fatiguée، راك تعرف يتعبوا في الخدمة وكاع، ما هي سهله، ما هي سهلة هي حقيقه. وانا نحسن عاون المدام تاعي، الحمد لله على كل حال. راك تشوفوا طيبت وحدي وكليت، ها الله غالب. ها واه واه، ها هذه مرتي. لا، ها دقيقة دقيقه، هذه مرتي. اي بصح هذا في العمل، في العمل، هذه راها في العمل. معليش، انا كي تكون في العمل ما تغيظنيش، يكون برا ولا عيب نولي ديوت. بصح هذه راها في العمل، هذه داخله في الخدمه، داخله في الخدمه، ها في عمل. ها تتعب المدام، ها وتجيني عيانه، تتعب تتعب، لا غالب لا غالب، المدام راها تشقى. لا لا، هي حقيقة هذه راها في العمل. زعما انا توسوست دروك، توسوست بغيت نعرش وكاع، بصح عاود خممت غاية، عرفت بلي هذه داخله في العمل، في اطار العمل، زعما ماهيش برا الشاشره باش نتوسوس ولا نزعف ولا ندابز ولا كون برا. واه في العمل مجرد collègue، زميل، والحمد لله على كل حال.